هذا 3 مترات، وهذا كله احجار. طبعا هذا وتخليها تطير فد 200 300 متر وتوقع على العدو، شو تسوي بيه؟ هذا منو طه؟ هذا سلطان سليم؟ هذا السلطان سليمان. هذا هاي منو؟ هاي الباب. هذه مالته شو اسمها؟ هيام؟ حريم السلطان. اوكي، هاي اللي يسموها هيام بالمسلسلات شباب. حبيبي السلطان واقف، خلنا ناخذ لك صورة. لنا صورة شباب.